أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها فطرة الله التي فطر الناس عليها فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى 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 تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. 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 وإنه لتنزيل رب العالمين. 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 وإنه لتنزيل رب العالمين.
وإنه لتنزيل رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. تنزيل العزيز الرحيم. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. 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 عزيز العليم. تنزيل الكتاب من الله العزيز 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 الحكيم. عزيز العليم. عزيز الحكيم. عزيز العليم. عزيز العليم. عزيز الحكيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. تنزيل من الرحمن الرحيم. تنزيل من الرحمن الرحيم. تنزيل من الرحمن الرحيم. تنزيل من الرحمن الرحيم. رحمن الرحيم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
تنزيل من الرحمن الرحيم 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 تنزيل من الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. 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 لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. تنزيل من حكيم حميد. تنزيل من حكيم حميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. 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 تنزيل الكتاب تنزيل الكتاب تنزيل الكتاب تنزيل الكتاب تنزيل الكتاب من الله. تنزيل الكتاب من الله. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. الله العزيز الحكيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تنزيل من رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تنزيل من رب العالمين. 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 إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قلنا اهبطوا منها جميعا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يهبط من خشية الله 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 قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يهبط من خشية الله يهبط من خشية الله يهبط من خشية الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين اتقوا فوقهم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين اتقوا فوقهم والذين اتقوا فوقهم والذين اتقوا فوقهم والذين اتقوا فوقهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون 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 وأنتم الأعلون وأنتم الأعلون وأنتم الأعلون وأنتم الأعلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر منها فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاهبط
فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل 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 وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزلناه تنزيلا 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 ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أنزلناه وكذلك أنزلناه وكذلك أنزلناه وكذلك أنزلناه وكذلك أنزلناه وكذلك أنزلناه أنزلناه وكذلك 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 أنزلناه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تهوي به الريح في مكان سحيق تهوي به الريح في مكان سحيق في مكان سحيق في مكان سحيق تهوي به الريح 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 في مكان سحيق في مكان سحيق في مكان سحيق تهوي به الريح في مكان سحيق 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 تهوي به الريح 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 في مكان سحيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين أسفل سافلين أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر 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 إنا
إنا أنزلناه في ليلة القدر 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم